السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب حبايبي، طلاب الصف الرابع الابتدائي، أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض على الدرس الأول وهو التكيف والبقاء. هنحل التدريب الأول من كتاب الأضواء. يلا بينا نبدأ الدرس. السؤال الأول: أكمل العبارات الآتية باستخدام الكلمات التي بين القوسين. 1. يختلف سمك فروع الحيوانات على حسب سرعة الرياح ولا حرارة البيئة؟ الإجابة على حسب حرارة البيئة. زي مثلا الدب القطبي بيمتلك فروع كثيفة علشان تحميه من برد القطب الشمالي. السؤال الثاني: يوجد تحت جلد الدب القطبي طبقة سميكة من الدهون ولا البروتينات؟ الإجابة طبقة سميكة من الدهون علشان تحميه من برد القطب الشمالي، علشان الجو هناك برد جدا جدا. السؤال الثالث: تسمح طبقة الدهون والريش الكثيف في جسم البطريق بالبقاء دافئ البقاء بارد؟ تسمح بالبقاء دافئ، لأن طبقة الدهون والريش الكثيف ديت من التكيفات اللي ربنا أعطاها للبطريق عشان يقدر يتكيف في القارة القطبية الجنوبية. السؤال الرابع: يساعد نقط في الحفاظ على برودة جسم الحيوانات في الحر الشديد، الريش الكثيف ولا اللهس؟ أكيد اللهس، لأن زي مثلا الكلب بيطلع لسانه عدة مرات. ليه؟ علشان يبرد جسمه من الحر الشديد اللي موجود في الصيف، فربنا أعطى ليه التكيف ده عشان يقدر يعيش. السؤال الثاني: ضع علامة صح أو علامة خطأ أمام العبارات الآتية. 1. يعد المناخ من أسباب تكيف الكائنات الحية. الإجابة صح، لأن بسبب تغير المناخ الكائنات الحية بتلجأ للتكيف علشان تقدر تعيش في الظروف دي. السؤال الثاني: قدم البطريق لا تتجمدان بسبب طبقة عازلة من الدهون فيهما. الإجابة خطأ، لأن قدم البطريق مش بتتجمد بسبب التفاف الأوعية الدموية وليس بسبب الدهون. السؤال الثالث: يساعد التخفي الحيوانات على صيد فرائسها. الإجابة صح، زي مثلا الثعبان بيتخفى وسط الرمال علشان يقدر يتسلل للفريسة. السؤال الرابع: تستطيع بعض النباتات التكيف مع ظروف البيئة الصحراوية مثل نبات التين الشوكي. الإجابة صح، لأن نبات التين الشوكي الأوراق تحولت إلى أشواك. ليه؟ ده بيساعدها على تقليل فقد الماء والعيش في بيئة الصحراء. السؤال الثالث: أكمل العبارات الآتية. 1. يغطى جلد الجمل بنقط لحمايته من الحر والبرد. جلد الجمل بيغطى بالوبر علشان يحميه من الحر والبرد، علشان الجمل بيعيش في الصحراء. 2. يمتلك ثعلب الفنك نقط تساعده على التخفي في الصحراء، بيمتلك فراء بني علشان يتسلل ويصطاد الفريسة. 3. تمتلك السحالي نقط تساعدها على التخفي بين الصخور. السحالي بتمتلك ايه؟ بتمتلك حراشيف ملونة علشان تتسلل للفريسة أو تهرب من الحيوانات المفترسة. السؤال الرابع: استخرج الكلمة المختلفة. الوشك المصري، الدب القطبي، ثعلب الفنك، سحالي الصحراء. ايه اللي مختلف ما بين الأربعة دول؟ الوشك المصري بيعيش في الصحراء، الدب القطبي بيعيش في القطب الشمالي، ثعلب الفنك بيعيش في الصحراء، سحالي الصحراء بتعيش في الصحراء. يبقى ايه المختلف؟ التلاتة بيعيشوا في الصحراء إلا الدب القطبي بيعيش في القطب الشمالي. سؤال 5: انظر إلى الصورة ثم أجب. مديك صورة للدب القطبي وعايز تجاوب على 3 أسئلة. أول سؤال: يعيش هذا الحيوان في
الدب القطبي بيعيش فين؟ بيعيش في القطب الشمالي، يبقى الإجابة يعيش في القطب الشمالي. 2. تساعد الفراء البيضاء هذا الحيوان على إيه؟ على التخفي، لأن الدب القطبي أبيض والجليد لونه أبيض، فبيحصل تخفي علشان يقدر يتخفى ويتسلل للفريسة. السؤال الثالث، تساعد الفراء الكثيفة هذا الحيوان على التدفئة، لأن الجو في القطب الشمالي برد جدا جدا، علشان كده ربنا سبحانه وتعالى أعطى للدب فراء كثيفة علشان يقدر يتكيف مع جو القطب الشمالي. السؤال السادس، ما المقصود بالتخفي؟ التخفي هو إحدى صور التكيف التي تساعد الحيوانات على الاختفاء من الحيوانات المفترسة أو التسلل إليها. يعني إيه؟ يعني الكائنات الحية بتستخدم التخفي علشان تهرب من الحيوانات المفترسة أو علشان تصطاد الفريسة. 7. علل لما يأتي. 1. لا تتجمد أقدام البطريق بالرغم من وقوفه على الجليد طوال اليوم. ليه أقدام البطريق مش بتتجمد؟ بسبب إيه؟ بسبب التفاف الأوعية الدموية حول بعضها البعض وتتلامس، فتنتقل الحرارة من الدم الدافئ إلى الدم البارد. 2. أهمية الفراء الداكنة في الدب البني والأسود. إيه أهمية الفراء؟ تساعد الدب البني على الاختفاء بين الأشجار لكي يتسلل للفريسة. 3. تختبئ بعض القوارض والزواحف في الرمال أو تحت الأرض. ليه القوارض والزواحف بتختبئ تحت الأرض؟ لتجنب حرارة الصحراء، لأن الجو في الصحراء حار جدا، علشان كده الكائنات بتلجأ للاختباء علشان يقدروا يعيشوا في جو الصحراء. 4. يمتلك ثعلب الفنك فراء بنية. ليه بيمتلك فراء بنية؟ لكي يتخفى بين الرمال في الصحراء ويتسلل للفريسة. وبكده بنكون خلصنا حل التدريب الأول من كتاب الأضواء. إن شاء الله هنزل ليكم الدرس الثاني في أقرب وقت، وإلى اللقاء إلى فيديو آخر.